هلا هلا بالاخبار الزينه، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم فيديو جديد، ما شاء الله تبارك الرحمن. كالعادة يا ساده، محمد الشط ملك السعاده. خليكم ويا الفيديو، اكو شغلات حلوة وصلت لنا. تمام، وصلت لنا شغله عملاقة عملاقة من نوع الثقيل. قلنا لكم المحميه بدات تتغير، اي بفضلكم وبفضل الصلاة على محمد وال محمد. خليكم ويا الفيديو، مشاهده ممتعة. مثل ما قلنا لكم مشاهده ممتعه، خليكم ويا الفيديو نشوف شنو الوضع. مثل ما تلاحظون هذا لوز، شوف الضخامة ما شاء الله تبارك الرحمن. اما بنعمه ربك فحدث. شوفوا هذا يعني رس وضخامه ما شاء الله تبارك الرحمن. وهذا طلع لنا، شوفوا شنو الجمال مالته، مو اسود، طلع لنا شلون الحمامي شلون الرصاصي، ماخذ منه ومنه شف وشعشوله، وان شاء الله نقول هزاز مثل امهاته. وهذا شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، اما بنعمه ربك فحدث. وقع، اللهم صل على محمد وال محمد، ما شاء الله تبارك الرحمن. اي شباب، هسه نروح لمن؟ للخانه مالت من؟ مالت الام كريمة، ونشوف شنو وضعها. ما شاء الله تبارك الرحمن، اما بنعمه ربك فحدث. شبابنا الحلوين، لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس يصلكم كل ما هو جديد من قناة اخوكم محمد باسم الشطي. تحياتي شبابنا الحلوين، مثل ما قلنا لكم الدجاجة ركدت، بس مجرد تاكل وتشرب وترجع. وهذا الديك ابو المشاكل، شلون ابو المشاكل؟ البارحة طار على جيراننا، طلعتني الصبحية لقيتني طاير، رحت جبته وجيت شعبطني. وذا مثل ما تلاحظون ما شاء الله تبارك الرحمن، كورين وما شاء الله ضخامه حلوة. بعد تريد ابو كريم؟ صار عندك ثلاث نسوان كل يومين واحد. شبابنا الحلوين، هسه نراويكم الفيديو المنتظر. دائما ظلوا للاخير، ليش؟ بالاخير تصير مفاجآت حلوة. تمام، يلا شباب، ما بقى شيء ونوصل 800، بفضلكم بفضل الصلاة على محمد وآل محمد. وهذا كوكو الشريك الجديد المحمية، مثل ما تلاحظون، شوف الجمال ما شاء الله تبارك الرحمن، أما بنعمة ربك فحدث. يلا نرجع ونقول الطيور مالتنا العرايس، تمام، العرايس مالتنا شبيهن؟ انتجن. نجي وين؟ هنا للطيور ال rainbow والهاجرمو، مثل ما تلاحظون ما شاء الله تبارك الرحمن، اما بنعمة ربك فحدث. هسه نطب جوا ونشوف شكو ماكو بيهن. خليكم الفيديو مشاهدة. شبابنا الحلوين، دخلنا بداخل المحمية، شوية هوسناهن، نفتح لكم الاعشاش نشوف شكو ماكو. تمام، نفتح اول عش ونقول ما شاء الله تبارك الرحمن، اما بنعمة ربك فحدث. اول عش فارغ مثل ما تلاحظون. نشوف العش الثاني، بسم الله الرحمن الرحيم، هم فارغ وكالعادة فارغ. وهذا شنو هذا؟ وهذا هم فارغ. بس هاي النتي خبلتني، كل ما تبيض تكسر بيضاته. وهذا هم فارغ. لا وين الانتاج؟ تقول علينا خلصنا انتاج وانتاج. هذا كوكو، تعال باباتي، خبلتهم. اصعد هنا، هنا اتوقع اكو بيض. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. مثل ما تلاحظون شباب ما شاء الله تبارك الرحمن، عندنا 1 2 3، 3 فرخات. اللهم صل على محمد وآل محمد. ان شاء الله يا رب انتاج خير وبركة. واكو 3 بيضات بعد وياهن، 3 بيضات يطلعن ما يطلعن ما ادري. تمام، هذا احوال المحمية مال الطيور اللي دائما تسألوني وين هن ما تطلع لنا اياهن، ليش هيك، ليش ما ادري شنو. هسه شفنا شنو وضعهن. هسه شو نسوي؟ هالايام راح اصفيهن، اطلع الشغلات اللي ما اريدين. تمام، هسه وصلنا بنهاية الفيديو، راح اراويكم مفاجأة القوية. مستعدين؟ خليكم من الفيديو، مشاهدة ممتعة. تمام شباب، هاي الخانة مالت من؟ الكل تسألنا على الفناجس. محمد شنو وضعهن؟ محمد شنو وضعهن؟ هسه نشوف وضعهن، خليكم ويا الفيديو. تمام، انت شوي اركض هنا. مثل ما تلاحظون هنا بانيات عيش. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا هاي بيضات ما شاء الله تبارك الرحمن، 3 بيضات تقريبا، 3 أو 2 ما أدري. تمام، وهذا هنا هم لامات عيش، إن شاء الله إنتاج خير. عندنا هذا كذلك لامات عش، بس ما ادري بي بيض ام لا. شوية الخانة مزعجة، ليش؟ صغيرة. تمام. هسه نراوي لكم المفاجأة، نطلع لكم اياها المفاجأة. تمام، يلا خليكم الفيديو. حلوين، هاي المفاجأة. شوفوا دبابات لو مو دبابات. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا الجمال وشوفوا الدلال. هاي الهدية من الحجي، الله يطول بعمره. شبابنا شوفوا قطع قطع، ما شاء الله تبارك الرحمن. شو نسوي؟ نذبن هنا ونصوركم جمالهن. حلوين، وهاي المفاجأة قلنا لكم عليها، ما شاء الله تبارك الرحمن. أما بنعمة ربك فحدث. هاي الدجاجة وهاي الثانية، رجعت من الشغل لقيتهن قدامي. منو جايبين؟ قالوا جايبين الحج. يعني ما شاء الله تبارك الرحمن، شوف الضخامة، شوف الجمال مالتهن. هسه شو نسوي؟ نرجع ونقول ندورهن على ديك. هاي الشغلة المو حلوة. ان شاء الله يا ربي انتاج خير على الجميع، ويقولون بياضات، يعني جنب بكتين. هاي ام كريمة هي مسوي وضع طيران. شوف الديش خبص روح، ما ندخل بالديش، نقول ام كريمة مسوي وضع طيران. اريد اجرب اطلع الديش، شوف شكله شو يصير. تمام شبابنا الحلوين، راح اطلع الديش. شوفوا شبابنا الحلوين، دبابات مثل ما قلنا لكم، قطع قطع. شبابنا الحلوين شوف بس باع صروال وشعشولة وقنزو عم مسوي spiky، ما شاء الله، الحمد لله والشكر. راعين هم مسوي spiky. شبابنا الحلوين، في نهاية الفيديو لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس يصلكم كل ما هو جديد من قناة اخوكم محمد باسم الشطي. تحياتي لكم شباب، ما اوصيكم بعد لايكاتكم حتى نجيب لكم شغلات بعد اقوى واقوى. انتظرونا فيديوهات جديدة عملاقة وبيها تغيير للقناة يسر خاطركم وقلبكم. نرجع ونقول لكم لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس يصلكم كل ما هو جديد من قناة اخوكم محمد باسم الشطي. تحياتي لكم مشاهدة.